أنا مش سلة زبالة، ألوان، أحذية ومناشف في نفس الغسلة، وبتزعل لما أطلع لك الهدوم باهتة. العيب مش فيو، العيب فيك. أنا المسحوق، مش كل ما تزودني أنظف أكتر. أنا مادة كيميائية مش سحر. أنت اللي بتغرق الهدوم. اقفلني بهدوء، مش كل مرة خبطة كأني باب سجن. أنا لسه شغال بالعافية. كل مرة أدخل زوج أطلع فردة. أنا مش بس بضيع، أنا بتسرق.